نصورك زينب ولا ما نصوركش؟ صورك. انت يا واسمك؟ زينب. كيفاش؟ بجاوي. مهندسة زينب بجاوي. توسيع الماء. على من؟ المهم تتقب وخلاص هذا. بصح دوكا صافا كي تشوفك كيف الحل؟ صافا كي تشوفك كيفاش الحل؟ ما جبتيه. تقطعي يدك، تشرحي يدك. ما جبتيه. ايه صح. لا جبدت يا. ها؟ عندك القوة. واش؟ كاين هذاك الست وراه خوكم كاش هنا يا اخي.